النهارده عايزين نبدا حلقتنا بصوره الهاشتاج اللي تبعتها لمين وليه؟ نبدا بدي. الحقيقه في صوره في احدى الشركات الكنديه عملت حزام الدقن اللي بيمنع الشخير، والشخير ده مشكله كبيره جدا بيخلي حياه زوجيه يعني بتقضي عليها. كتير قوي من الرجاله بيشتكوا ان مراتهم بتشخر او هو يكون بيشخر. هنا في الصوره طبعا انت قلتي كتير جدا من الرجاله بيشتكوا ان ستاتهم بتشخر، وكتير جدا من الستات بيشتكوا ان رجالتهم بالشخير واصل لغايه الدور العاشر. ارحمونا. الموضوع مهم، وعشان كده الشركه عملت حزام الدقن اللي احنا شايفينه في الصوره ده للناس اللي بتعاني من مشكله الشخير. يا ترى تعمل منشن لمين بالصوره دي وليه؟ عايزين لمين وليه؟ اكيد كل الستات هيبعتوها لجوازاتهم وكل الرجاله هيبعتوها لمراتاتهم، يعني ده الطبيعي. ممكن صديقتك مثلا تضايقها تبات معاكي ليله ولا حاجه. انا لو حد من اصحابي وهم عارفين نفسهم عملوا اي هاشتاج لاي حاجه انا فاكره يعني بغير اسامي. لا انا عايزه اقول لك حاجه، ان انا في مره من المرات يعني دي حقيقه كنت تعبانه جدا، مش عايزه احكي لك بقى، مش عايزه احكي لك على اللي انا عملته وانا بايته معاهم. صحيت لقيت العيال كلها قاعده على تقريبا كانوا عايزين يقضوا عليا بجد. فالصوره دي عشان كده عندي ليها حاجه شخصيه، عارفه. خلي طبق مصروف عشان اصحابك بس. لا ما انت عارفه كده نشوفوا ضحيه. ابعتوا لي يا سهير، ريحي نفسك يعني. الصوره الثانيه